عليكم عبد، شلونك؟ عليكم السلام ورحمة. شنو رايك بالسفره اليوم؟ سفرة ممتعة والحمد لله والشكر. زرنا الإمامين أبو الفضل العباس والإمام الحسين سلام الله عليه، وجينا المزرعة هاي جماعة الرياضيين القدامى، إي. الجواهري. الجواهري. وان شاء الله بعد الفطور، هسه راح يصير فطور بعد نص ساعه. إن شاء الله. ساعه. بعد نص ساعة، واليوم 24 برمضان. ان شاء الله نتمنى لك التوفيق يا ربي والزيارة مقبوله. صحة وسلامة للجميع إن شاء الله. رحم الله والديك. أهلا وسهلا. السلام عليكم يا ولد. عليكم السلام. شنو رايكم بالزيارة اليوم، بالسفره؟ والله يعني سفره حلوة واجواء رائعة عافية ابو لمه حلوة مالتنا، والله يديم اللمة ويديم الخوه بيناتنا. ابو محمد. والله سفرة يعني أكثر من حلوة، إن شاء الله إن شاء الله. والله ان شاء الله الله يديمها. اللهم يحفظكم جميعا. رحم الله والديك. كابتن هادي، شنو رايك بالسفره والزيارة؟ والله السفرة كلش حلوة بوجودكم، والزيارة بعد زيارة الأئمة، والله يحفظكم ان جميعا. شاء الله مقبولة. حبيبي ها. السلام عليكم. السلام. شنو رايكم بالسفره احمد؟ والله احنا نبدي الشكر لابو سيد ماجد حميد. اي. وجو جميل وشاعري وسفره جميلة وزيارة حلوة. ان شاء الله التوفيق ان شاء الله. ونهدي لك كل التحية لك انت اخ رياض، بما الله. انه انت المضيف. رحم الله والديك، مشكور. مشكور، جزاك الله بالخير. استاذ ماجد. طبعا سفره جميلة بوجودكم ان شاء الله، بوجود الاحبة. بوجودك ان شاء الله ابو سيف. ان شاء الله تنعاد هذه ان شاء الله. كابتن رعد. عيوني رياض، سفرة حلوة واللمة أحلى، نشكر جهودكم الطيبة. كابتن قحطان. حبيبي رياض، حبيبي رياض. شنو رايك بالسفره والزيارة؟ واحد السفرة بين اخوته وينك احلى بالعيدها. اي عافية. والله العظيم. ان شاء الله ان شاء الله الله هذا ان والزيارة شاء الله الحلوة. الله يديمها ان شاء الله. الله يسلمك. كابتن قحطان مروان، شنو رايك بالزيارة؟ اجواء خرافية من العمر، زين، اجواء راقية وتونسنا. رياض ما تنحمي شنو مهيمن بلا تعلوم والله. ابو زيدان، شنو رايك بالزيارة؟ الزيارة والسفره. والله رحمه من الله، الحمد لله والشكر، انه الله بس نطلب من يمه انه يديم علينا هاي اللمة. اي والله. اي والله. ان شاء الله بوجودك ابو زيدون. الله يحفظك ويسلمك ابو زنوب الغالي. ابو مهيمن، شلونك حجي؟ الشكر وين شو اسمه؟ عوف الشكر، شنو رايك بالزيارة؟ نعم الحمد لله، فضل من رب العالمين، نحمد الله ونشكره على الجامعة. ان شاء الله الله يحفظك لنا. الاخوة النظيفة وعلى الصحبة الطيبة. رحم الله والديك. شباب طيبين مؤمنين، الحمد لله رب العالمين. كابتن بلاسم، شلونك؟ حبيبي. شنو رايك بالسفره والزيارة؟ والله سفرة سعيدة وزيارة حلوة وهالوجوه الطيبة، اليوم أسعد يوم. ان شاء الله. كابتن حسين. عيون أستاذنا العزيز أبو رياض. قواك الله. شلونك حبيبي؟ شلون صحة؟ الله يسلمك. قواك الله على التعب. فدوى العمر. اليوم إن شاء تعبنا. الله ماكو تعب. شنو رايك بالاجواء الرمضانية والسفره والزيارة؟ والله زيارة من العمر صراحة، وأجواء حلوة والمجموعة اللي هنا، إن شاء الله الله يعيدها. ان شاء الله. رمضان الله كريم علينا وعليكم. ان شاء الله الله يديمها ان شاء الله. آمين يا رب. آمين. حبيبي ابو علي. هاي الاجواء الحلوة، مزرعة كربلاء. هذا الشوي زين. كابتن مالك، ممكن تعوف التليفون شوية دقيقة؟ شنو رايك بالزيارة والسفره اليوم؟ والله نسأل الله التوفيق للجميع، وسفرة حلوة بوجودكم وبوجود أستاذ ماجد والإخوان الأعزاء والأخ رياض المحترم. رحم الله إن شاء والديك، مشكور زيارة منك. مقبولة، والله يلم هذا الشمل. نسأل الله أن تتكرر. إن شاء الله. مكانات حلوة، محافظات حلوة. تحياتي لك أخ عزيز. حبيبي كابتن مالك. حج عماد واحد يكون يجرب. حسن، شنو رايك بالزيارة والسفره؟ رايك بالزيارة والسفره؟ كابتن ماجد زاتي، كابتن ماجد، شنو رايك بالزيارة والسفره؟ أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، زيارة مقبولة للجميع إن شاء الله. طبعا هي أوقات جميلة حلوة مع الأخوة. بوجودك ان شاء الله يا ابو زينب. كابتن عماد، شنو رايك بالزيارة؟ عماد، حج عماد، شنو رايك بالزيارة؟